معاكم الأستاذ الدكتور السيد شاهين. النهاردة هنتكلم على موضوع مهم، موضوع الكحة المزمنة. الحقيقة أسباب الكحة المزمنة كتيرة. أهم الأسباب إن بيجي التهاب في الجيوب الأنفية والبوست نيزال ديسشارج والألرجيك راينيتس. يعني لو في التهاب في الجيوب الأنفية وبيحصل في مخاط بينزل في القصبة الهوائية، ده برضو بيسبب لي كحة مزمنة. وحالات الحساسية في الجيوب الأنفية برضو، دي برضو ممكن تعمل لي كحة مستمرة. في حاجات تانية مهمة برضو زي الكرونيك برونكايتس. يعني لو الواحد عنده التهاب في الشعب الهوائية مزمنة، ممكن برضو تسبب لي كحة مزمنة. الحقيقة التهاب الشعب المزمنة دي ممكن يجيلي كحة مع بلغم، وممكن تجيلي مثلا سنتين أو 3 ورا بعض وبتقعد 3 شهور. بعد كده في الأزمة. الأزمة دي نتيجة لو الواحد عنده حساسية، وممكن يبقى وراثة. بيبقى فيه هايبر اكتيف برونكوي، بيحصل على طول برونكوسبازم أو ضيق وبتعمل لي حساسية. وهنا بعالجها بالكورتيزون وممكن بالبيتا ستيمولانت. وممكن أشخصها برضو لو اديت حاجات محفزة للأزمة. برضو ممكن الأزمة دي تحصل. دي برضو ممكن تسبب لي حساسية مزمنة. في عندي برضو الإيسينوفيليك برونكايتس نون ألرجيك. دي بشخصها بلاقي يعني في إيسينوفيل في الميوكس. دي برضو ممكن تعمل لي حساسية مزمنة، أو قصدي كحة مزمنة. بعد كده برضو في حاجات زي التي بي، مرض الضرن. مرض الضرن دوت ممكن يعمل لي حساسية مزمنة، والإنسان بيجي بكحة مزمنة يعني، والإنسان بيجي ببلغم، وممكن يكون معاه دم مصحوب بدم، وممكن وزنه يقل، وممكن ألاقي فيه عرق مستمر وسخونية. وبشخصه طبعا بالأشعة والأشعة المقطعية وتحليل التست التي بي كوانتفرون. ده برضو ممكن يعمل لي كحة مزمن. في برضو مرض مهم جدا ممكن يجي لي ارتجاع المريء. ارتجاع المريء هنا ممكن يعمل لي برضو كحة مزمنة. ارتجاع الحمض بيجي من المعدة، وبينزل لي بيروح للقصبة الهوائية ويعمل لي كحة مزمنة. وطبعا بشخصه بالمنظار، وابديله مثلا بنتالوك او بنتابرازول، بحيث ان انا اعالج وما اخليهوش ياكل حاجات مثلا فيها دهون كتير، ويقف عن التدخين والحاجات وما يشربش كحوليات، عشان هي دي اللي بتسبب اكتر حاجة ارتجاع المريء. دي برضو ممكن تعمل لي حساسية مزمنة. في برضو مرض السي او بي دي، برضو ممكن يعمل لي كحة مزمنة. والسي او بي دي دوت الانسان بيكح وبيحصل له صفارة في صدره، وممكن قلبه يحصل فشل في عضلة القلب، وورم تحت العينين، وورم في الرجل. دي برضو من اسباب الكحة المزمنة. في مرض برضو سرطان الرئة. سرطان الرئة برضو ممكن يعمل لي كحة مزمنة. وفي برضو الساركيدوزيس. مرض الساركيدوزيس دوت ابص الاقي فيه كحة مزمنة، والاقي فيه نديول او ورم بسيط في الجلد كده، والاقي فيه التهابات في العين عندي. وممكن الاقي برضو اي جرانيولوما او موجودة في الكبد، ويحصل جوندس، او في اي منطقة تانية يعني في الجسم، والاقي الليمف نود نفسها في اي مكان ممكن تبقى الغدد الليمفاوية بتبقى متضخمة. ده مرض الساركيدوزس، ويجيله برضو بكحة مزمنة. في برضو أمراض زي البرونكايكتسيس، بيبقى في اتساع في الشعب الهوائية من تحت، وممكن يبقى فيها صديد وبلغم كتير، وتجيلي برضو بكحة مزمنة. في برضو أمراض زي الأمراض العصبية، بيبقى في حساسية جامدة جدا في الأغشية المخاطية، والحساسية الجامدة في الأغشية المخاطية ديت ممكن تعمل لي كحة مزمنة. وهنا إن أنا ممكن أدي الجبابنتين أو تراي سايكليك أند ديبريسنت زي التريبتازول.
هنا بيهدي الكحة دي. وفي سايكوجينيك، يعني واحد عنده عادة انه يكح على طول، دي برضو ممكن تسبب لي كحة مزمنة. في برضو الأدوية، أدوية زي الإيس، يعني لو واحد بياخد كابوتريل للضغط، دي طبعا بتسبب حساسية، بتسبب كحة مزمنة. وهنا لازم أشيل الإيس دوت أو الدواء ده، وبيتحسن العيان من أسبوعين ل4 أسابيع. والبيتا بلوكر برضو زي الكونكور ممكن يعمل لي برضو كحة مزمنة. أمراض القلب، فشل في عضلة القلب ممكن برضو يسبب لي كحة مزمنة. لو واحد عنده فشل في عضلة القلب، وممكن يسبب ارتشاح رئوي، ومية بتبقى في الرئة، وبيسبب كحة وبلغم، وممكن يكون معاه دم. بعد كده بقى ايه مضاعفات الكحة المزمنة ديت؟ ممكن الإنسان بيحصل له آلام في الصدر جامدة من الكحة ديت، وممكن يحصل التهاب، ممكن يضطر يحصل برضو كسر في الضلوع لو الكحة ديت جامدة جدا، وممكن يحصل فتاء، وفتاء سري مثلا ممكن يحصل. ساعات ناس بتتبول من كتر الكحة أو تتبرز من كتر الكحة، وساعات ناس بتخش في إغماء من كتر الكحة. ممكن برضو يعمل لي نزيف الكحة ديت، واحمرار في العين، أو النزيف بيبقى في المخ. يعني لو الكحة دي جامدة جدا أخلي بالي من الكحة دي، ساعات بتعمل وممكن تسبب للعيان اضطراب نفسي برضو كتر الكحة المزمنة دي. وطبعا أنا بعالجها إن أنا بعالج السبب، بشوف السبب إيه وأعالجه. السبب بقى إن أنا هعمل برضو اختبارات زي أشعة إكس راي يعني، وأشعة مقطعية، وممكن أجيب البلغم ده وأحلله وأشوف فيه إيسينوفيل ولا إيه، واضطر اشوف ايه السبب من الهيستوري بتاع العيان واعالج السبب ده. وشكرا لحضرتك.